أنحن الشيء بنأكده في مندسين وفي مخربين وفي مرجفين وفي مستهبلين وفي متمردين بيصطادوا في الجبل أكر، ديل أنحن لهم بالمرصاد. ويا جماعة بعض القنوات يجيبوا لك حاجة ما موجودة، يألفوها من وين يجيبوها، يحطوا لك في التلفزيون تقول القيامة قامت. نحن يا جماعة، نحن والله قوات مهمتنا حماية الوطن، مهمتنا حماية الوطن. والله زي ما قلنا ما بنقبل الخراب، ما بنقبل الفوضى، ما بنقبل الفوضى، ما دايرين فتن. والله ما نفرط للبلد دي تضيع من قدامنا.